دابا حنا ربحنا مالي، فهمتي، تحت 17 سنة. كنت نقلب دابا في التلفزيونات ديال الجزائر، فهمتي، تلقاهم تيتوجهوا تما، وتنسحب راسي في clinique ديال clinique اللي مع سميتو حدا قهوة اولمبيك. ما نسحبش راسي انا راه، فهمتي، نسيت راسي بالله راه تنقلب ودخلت الاذاعات ديالهم، كلشي تيتوجه تما. الله ألا يا رب العالي، ألا المروكي ديال كاس العالم تحت 20، وهو غادي بين 17 تحت 17. لا لا لا، نسبح بحال هكا، قلت راه صافي وانا نفيق. تنسحب راسي انا في clinique، ولكن فقط لقيت التلفزيونات ديالهم المذيعين اش تيقولوا، تيقول لك المغرب لا حقا والواد شرا السي واه والكراغلة راه فوز مستحق هذاك اش خلاوه له عريبان. والكراغلة وغنديو الكاس تحت 17 وانا انتوما، فهمتي. انفانتينو راه قالها لي، قال لي تحت 17 تا هو سير على الله ديالكم اخونا، قال لي وكيف بشرط، فهمتي، بغيتكم تغنيو داك عزيز علي ديك الاغنية ديال المسيرة. قلت لي راه الفرحة ماشي ديال المسيرة، الفرحة غتكون ديال كاس العالم وكذا. وقال لي غني لي فاش تتغني دابا تتمزك حتى الجزائر حتى هما تيغنيو. وهكذا دواليك. بغينا نطولوا في الفيديو الساعة بلاش.